النيوز اخبارها كلها عندنا. شنطه البنات فيها ايه؟ في حاجات كتير قوي على حسب الوقت، يعني لو ايام امتحانات هيبقى فيها قلم وحاجات بقى الامتحانات وورق، لو ايام تانية غير امتحانات هيبقى فيها مناديل، ودلوقتي طبعا كحول وكورونا وممكن دبابيس عشان الطرحه ولبستك مثلا. بس يعني ايه هي اهم حاجه في شنطتك؟ المناديل والكحول. تفتكر شنطه البنات فيها ايه؟ فيها مكياج. غير المكياج يعني؟ مكياج ومكياج. فيها المفاتيح بتاعتهم اللي بيفتحوا بيها البيت. شنطة البنات فيها ايه؟ انا مش عارف والله، مش عارفة. انت بتضحك عليا. بحط فيها يعني لو راح مشوار بيبقى فيها طبعا المنديل، وفيها ما اكدبش بحط المانيكير اللي هكون حتى وانا راح المشوار دوت، والروش طبعا بيبقى محطوط، ولو راح امتحان بيبقى فيها القلم، الاله، الحاجات كده، والمبرد لو عايزه كده يعني. بكون فيها كل وساعات اكل اللي لا، وازازه الميه والمنديل، الحاجات دي اساسيه في الشنطه. تفتكر شنطه البنات فيها ايه؟ انا اقول لك شنطه البنات فيها مكياج، روش طبعا، واي شادو، وحاجات بقى اللي احنا ما بنفهمش فيها بتاعت المكياج دي كلها، وحاجات بيبقى فيها مناديل طبعا، وايبس عشان تمسح الميك اب. وبيمسحوه وبيخشوا الحمام يحطوه تاني. هما بيخشوا الحمام كلهم مع بعض كده، وبعدين يخرجوا كلهم تاني مع بعض. والله بوقف قدام الحمام الاقي بنات داخله، وبعدين ما فيش بنات بتخرج، يعني اللي بيخرجوا غير اللي دخلوا. طب اللي دخلوا خرجوا منين؟ مش عارف. طب ايه هي اهم حاجه؟ اهم حاجه في ايه بالظبط؟ في الشنطه طبعا اكيد، يعني المحفظه والفلوس. طب ايه الحاجه اللي لو روش برضو اهم طبعا. طب الحاجه اللي لو نسيتيها تحسي انك انت ممكن ترجعي البيت عشانها؟ الحاجه اللي نسيتها اكيد يعني المحفظه بتاعتي والروج برضو، اهم حاجه، اهم حاجه روج برضو. روج كل يوم باكل ثلاثة. ولا تفتكر ايه هي الحاجات اللي موجوده في شنطه البنت؟ اول حاجه المكياج، يعني ده شيء اساسي. لا واللي هو ايه، اي حاجه تشرب تعمل لازم تدخل الحمام تحط المكياج. طبعا ايه تاني؟ فيش، ده الاساسي. تفتكر ايه الميك اب اللي البنت بتحطه؟ يعني عارف الحاجات؟ الفاونديشن كريم اساس. الفاونديشن ده اللي هو الكريم الاساس. ماشي، ايه تاني؟ والبلاشر تمام، الايلاينر اللي هو الكحل، والروج ده حاجة أساسية عشان طبعا الروج بيتبهدل وكده. بس طيب ما انتوا عندكم خبرة. هير نيوز أخبارها كلها عندنا.